الموضوع ديالنا دابا غادي يدوي على بزاف ديال الحوايج، من بينهم المثلية اللي كل شيء دابا كيدوي عليها، ونهضروا على المغاربة بين مؤيد ومعارض. المغاربة اللي كنشوف انا هما جايين ضدها بطريقة شنيعه ولا هي منطقية انك تشوفها بديك الطريقة، وكذلك كتشوف النقيض ديالها، وهذوك الناس اللي جايين ضدها هما براسهم كيروجوها وكيدعموها بطريقة كبيرة اكثر من المنظمات الكبار كيدعموها، وغاديين معاها بواحد السياق انسيابي. علاش وكيفاش؟ ما علاش؟ نعطيكم امثلة كثيرة اللي كتبين لك ان المغاربة الاغلبية ديالهم معاها وكيدعموها وكيشجعوها بالاعجاب والمشاركة، وعن طريق وعن قصد، ماشي عن غير قصد، عن قصد، هما يقصدون ذلك لانهم مقتنعين به. ندخلوا ونمشيو لللايفات او المباشر اللي كديرهم صوفيا طوليني، وصوفيا طوليني من اكبر الداعمين واكبر الامثلة اللي كيروجوا لهذا المجال اللي هو التحول الجنسي، مثلي جنسي ومتحول، يعني stage الوحش، متحول ماشي انسان طبيعي. المتحول اللي هو كيدعم التحول الجنسي وكيدعم الاطفال وكيدعم جميع الطبقات ان يكونوا بحاله، يعني كما هو راضيها لراسو بطبيعة الحال ترضاها كل شيء. كما كنشوفوا حنا جميعا كنرضاو السعادة لينا ونكونوا مرتاحين، بطبيعة الحال اي واحد يكون معاك كتبغي انه يكون مرتاح وسعيد، من بينهم اطفالك والاولاد ديالك. بخلاصه كتشوف المباشرات، يعني البث المباشر اللي كديرو في انستغرام، فيسبوك وجميع السوشيال ميديا، كيحظى مشاهدات كبيرة، وخصوصا في رمضان في الشهر المبارك ديال الدين، كتلقى ناس كبار صغار كيفرحوا كيدعموا، عاجبهم داك الانسان هذا، على ما كيدل هما كيدعموه، باغيين الناس يكونوا بحالو، عاجبهم داك ال personnage. يعني هاد المغاربة اللي هما ضد هاد الشيء هما مباشرة مع هاد الشيء، وهذا امر غبي جدا وكيبت على الغباء والسذاجه ديال الشعب المغربي. تبارك الله عليكم. وزيدك بعض المؤثرين اللي كيسميو راسهم مؤثرين مغاربة، واحد الاغبياء، كبار الاغبياء المغاربة، من بينهم نيبه، من بينهم داك العوينة، ومن بينهم العديد اللي ديك صوفيا طالوني اللي هي اكبر داعم للمثليه والتحول كتصاوب لهم سنيهم، وصراحة كيقبلوا انهم كيقبلوا ديك الهمزة باش انها تصاوب لهم سنيهم، وهذا كيزيد انه يروج لواحد المثلي متحول، وكيعطي واحد الصورة انهم داك الناس زوينين خصنا نتقبلوهم. يعني هما كيخدموا ديك الاجندة ديال المثلية مجانيا، غير هما بسنيناتهم، وهما اصلا ضد المثلية. دابا تفهمت السطا، واحد بهلول كيقبل ان مثلي يعاونو ويصاوبو ويدير له الاشهار فابور وسميتو وضد داكشي، فهمت السطا. ما كاينش شي غباء قد غباء ديال هاد بحال هاد الناس المغاربة. يعني مغاربة باحتراماتي، انا مغربي وبزاف المغاربة اذكياء وضد هاد الشيء بصفة عامة، ضد طالوني وضد نيبه وضد الاخر. وان هاد الحيوانات اللي عطاونا بزاف الحيوانات مغاربة مع كيدعموا المثلية بطريقة مباشرة عن طريق صوفيا طالوني. صوفيا طالوني راه مع ديك الجمعية، وهي اللي ردتها غنية جدا حيت هي كتدعمهم، وداك السنينات اللي كديرهم راه ماشي فابور. علاش ما كديرهمش البؤساء والفقراء تهز الناس من الشارع؟ لا، حيت هذوك الناس ما معروفينش، ما غاديش ينفعوها. كتمشي الناس ديال الانستغرام معروفين حيت عندهم متابعين، باش كتنشر الفيروس اكثر واكثر اكثر. هما كيفرحوا كيتصاوبوا لهم سنين فابور حيت هما اغبياء، و même temps خص normalement تجي عندك مثليه، الا كنت كتدعم المثلية خصها تعطيك مبالغ طائلة باش انك تقبل باش تروج لها المثلية. دابا نتوما كتروجوا للمثليه وكتعطيو على واحد الصورة، والاغبياء المغاربة بزاف كيطلعوا ال live، يعني كارثي داكشي.